بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. ديت وين مقام البيات مقام الرصد. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث لا يتلمع رست
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم. جمعي پرز په کې کله غلطا سو نمځنه امتحان اخلم بیا به ما جواب لا موږ سره نیمه غنټه نه زیات تو وایا را سره وایا لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم
استو ساګان سره دي خیر صاحب کې لا لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم. كم طرف إذا طرف المعامة لا سكا يا خدا उल्टा देखो मुकम्मल हाँ لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم ولا يمسنكم كنشك ولا تجد غامدة أو جكم زي مناسب يالتي ها سوق بوه تو لئن لم تنتهوا تارونه کې قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى صوت بوي وجاء من أقصى المدينة رجل وجاء ممتازة واستر لقايو وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى أغلى والقشاد وجاء سبيكري غلطني وجاء رجل من أقصى المدينة رجل يسعى نم زيو التلاوتون والترى كلام مخكشة أجيكم زارة طالبان لكن خوالك رستو زارة طالبان دلتا مخي راشا زرشي سكند كدان واي تاسو قال يا قوم اتبعوا المرسلين.
نمبر يو وياتو دي غل ويا قال يا قوم قال يا هنا لركا ده سبين كده ولا شو ده الطرف لك بقى سرقان اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة نمبر أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون وي إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون وقف قال يا ليت قومي يعلمون
قوم يعلمون قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد يا حسرة على العباد ما يأتيهم
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا وإن كل لما جميع لدينا محضرون